फ़र्अ अव्वल के दूसरे मुसाहिम मोहम्मद हुसैन नंडासन का नाम पेश करते हैं कि वो आए और बरिवायत हफ्स अन आसिम तरतीलन तिलावत कलाम पाक पेश फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द कज़्ज़ब अस्हाबुल हिज्रिल मुरसलीन। وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق ما شاء الله. الله ما شاء الله. بارك الله. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. أحسنت ما شاء الله. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. الله ما شاء الله. جميل. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم الله ما شاء الله. ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. الله ما شاء الله.
وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين ما شاء الله أحسنت يا ولد. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون الله الله الله. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الله. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون الله جميل ما شاء الله. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون الله. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين الله. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين الله ما شاء الله. الله يفتح عليك. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين ما شاء الله جميل جدا. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين صدق الله العظيم ما شاء الله.